السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم حبايبي المتابعات الوفيات لقناة معلومة علشانك. يا رب دايما تكونوا بخير وبصحة جيدة وانتوا بتشاهدوا حلقات اليوم. لايك على اللايك وشير الفيديو واشتراكوا في القناة لو أول مرة تشوفوني. النهاردة ريفيو يمكن هيكون مختلف وسريع في نفس الوقت عن أهم دواء لتقليل الحموضة اللي احنا عارفينها كلنا واللي مرت علينا كتير. الدواء ده من اشهر الادوية الموجودة في الصيدليات والمتعارف عليها لتقليل الحموضة، تقليل المشاكل الموجودة في الجهاز الهضمي بشكل عام. اليوم هكلم عن تجربتي معاه، مميزاته، سعره، كل حاجة عنه. فلايك وشير ويلا نبدأ على السريع. طبعا انا واحدة يعني دايما بقول بعاني كتير بقالي فترة طويلة ومن مشاكل كتيرة في الجهاز الهضمي، اشهرها حرقة في المعدة، عسر هضم، كنت بعاني دايما من ارتجاع مريء والتهابات شديدة في المعدة. فبما ان انا رحت للكتير من الاطباء فانا عديت على كتير من الادوية يعني انا جربت اللهم لك الحمد يعني في جميع الاحوال كل الادوية اللي دايما بتتكتب. كتب لي هذا الدواء قراص الدوكسيرازول، اللي بتستخدم اول حاجة في علاج التهاب المريء التآكلي، ان هو يخفف شوية من الحموضة وحرقة المعدة ومرض الارتجاع المريء او ارتجاع المريء اللي انا كان عندي. فهو مكتوب لي الحاجتين، ان هو يخفف الحموضة وحرقة المعدة وفي نفس الوقت يقلل من ارتجاع المريء. بصي، اول حاجة ان الدواء ده فعلا بيقلل من الحموضة المعوية عن طريق ان هو بيقلل من الحمض الموجود في المعدة. هقولك فكرته بشكل سريع ومبسط. اول حاجة ان هو بينتمي للادوية اللي بتقلل من حاجة اسمها مضخة البروتون. المضخة دي بتبقى موجودة في جدار المعدة، هي اللي بتنتج الحمض ده لما بينتج بزيادة فبيحصل حموضة، بيحصل ارتجاع مريء وبيحصل الترجيع اللي احنا بيحصل لنا والشعور بقى بالامتلاء المعدة. فالعلاج بيقلل من هذا الحمض عن طريق ان هو بيثبط مضخة البروتون. الناس اللي عندها قرحة في الاثنى عشر بتحدث القرحة في الغشاء المبطن للأمعاء واللي بيحمي الأمعاء من التآكل بفعل الأحماض الهضمية. فالدواء ده بيعمل على ان هو يقلل من حمض المعدة، فبالتالي بيحمي الغشاء المبطن للأمعاء من التآكل بفعل الأحماض. تمام. تاني حاجة، بالنسبة للجرعة بيتم تحديدها فقط من قبل الطبيب، الجرعة المناسبة للحالة، وعادة ما بتكون مرة واحدة يوميا. بتشمل الآثار الجانبية الأكثر شيوعا للدواء: إسهال، ألام في المعدة، شعور بالغثيان أو القيء، انتفاخ. في ناس بيبقى عندهم الجهاز المناعي مش قوي فبيحصل نزلات برد أحيانا. ولو كانت الأعراض دي خفيفة ممكن تختفي في غضون أيام قليلة أو أسبوعين، لكن لو كانت الأكتر حدة أو ما بتخفش فعلى طول تتوقفي عن استعماله وتتكلمي مع الطبيب أو الصيدلي. حاولي ان انت تتكلمي مع الطبيب بتاعك لو كنت حامل أو بتخططي للحمل. يجب استخدام الدواء فقط أثناء الحمل عند الضرورة فقط. برضو بالنسبة للسيدات الحامل مش من المعروف ان الدواء ده ممكن يوصل للحليب الثدي ولا لا، فيجب استشارة الطبيب قبل تناول الدواء في خلال فترة الرضاعة الطبيعية. من اهم واشهر اعراض الحموضة الشعور بالالام والحرقان في الصدر، وغالبا بيكون الالم اسوأ بعد الاكل او في المساء او في النوم عند الاستلقاء او لو حد يجي ينحني كده. قد يصاحبه شعور بطعم مر او حمضي في الفم. اسباب الحموضة: بتحدث الحموضة المعوية لما بيرتد الحمض المعدة الى المريء اللي هو الانبوب اللي بينقل الطعام من الفم الى المعدة، وذلك بيحدث في حالة ارتخاء او ضعف في العضلة السفلية للمريء، وهي عضلة بتبقى موجودة في نهاية المريء بتفتح عشان تسمح بمرور الطعام للمريء الى المعدة، وبتغلق بتتقفل تاني عشان تمنع رجوع الطعام او الاحماض الهضمية الى المريء. فلما بيحصل اختلال العضلة دي بتبقى مفتوحة ما بتشتغلش زي ما بنقول كده، فالطعام بيبدأ يطلع بقى من المعدة لزورك على طول، فبيحصل احساس بالترجيع اللي هو الكلام ده. طيب، بالنسبة لتجربتي الشخصية انا انصحك بتجنب بعض الأطعمة اللي ممكن أو المشروبات اللي ممكن تسبب حرقة في المعدة.
زي الأطعمة والمشروبات الحمضية، الأطعمة الدهنية أو المقلية أو الحارة، الكحول أو المشروبات الغازية أو القهوة أو غيرها من المشروبات اللي بتحتوي على الكافيين. بلاش كل البعد ان احنا نملى معدتنا وناكل وجبة كاملة او ناكل وجبات دسمة. نحاول مثلا لو 3 وجبات رئيسية، لا نعملهم على 6 وجبات صغيرين ونقسمهم، يبقى في سناك كده مثلا من فواكه، خضروات، حاجات تكون مش بتتعب المعدة. ونبعد بقى انا عن نفسي موقفة مثلا اكل البطيخ بيتعبني جدا كقولون، موقفة بعض الفواكه زي المانجا. يعني كل حالة بتختلف، في اشخاص بياكلوا الحاجات دي ما بيبقاش عندهم مشاكل في الموضوع. انتي بتشوفيه بقى وبتتابعي نفسك، بتشوفي حالتك انتي وضعك ايه. تمام. فاهم حاجة ان احنا هنقسم وجباتنا نخليها وجبات صغيرة. تاني حاجة لو في زيادة في الوزن فده ممكن يسبب حرقة في المعدة او السيدات الحوامل. فلو في زيادة في الوزن نحاول ننقص وزننا، نقلل الوزن شوية، نخس يعني عشان الموضوع ده يقل كحموضة. انا واحدة من الناس برضو موقفة شرب القهوة، الشاي، تاني النعناع. دي بالنسبة لتجربتي انا الشخصية، انا بكلمكم اليوم عن تجربتي، لان زي ما قلت لكم في البداية انا كنت الاول مفكرة ان هو ده حمض عادي او حموضة عادية، فكنت بلجأ للفوار والاقراص الموجودة اللي بتتباع بدون استشارة الطبيب. لكن كل الحاجات دي ما كانش ليها اي نتائج خالص خالص خالص. مع الذهاب للدكاترة وكده اكتشفت ان هو اسمه ارتجاع المريء، وده بيكون حموضة معوية بتحدث بشكل متكرر. لازم بتتطلب علاج وتاخدي ادوية مناسبة. فلو انت عندك المشكلة دي ما ينفعش تاخدي اي ادوية منك لنفسك، لازم تروحي الدواء لطبيب عشان يكتبلك الدواء اللي يناسب حالتك الصحية. ممكن تساعد العديد من الادوية اللي مش بتتطلب وصفة طبية في علاج حموضة المعدة. بس زي ما قلت لكم ده في حالة الناس اللي عندها حموضة مؤقتة، اللي هي بتعمل حاجة غلط، اللي هي تاكل وتنام، بتشرب سجاير وبتدخن، تاكل وجبات دسمة، تاكل حاجات فيها حرقان او حاجات حراقة. دي بتبقى حموضة مؤقتة، بمجرد زوال المشكلة يعني السبب بتروح المشكلة. انما لو حموضة يعني بسبب مرض فلازم تتعالج. تمام. اتمنى ان انا اكون شرحت يعني كل حاجة. ده طبعا رأيي وتجربتي مع الدواء. انت لازم تقري النشرة الداخلية كويس جدا قبل ما تستخدميه عشان تعرفي موانع استعماله ومميزاته ورأي يعني كل حاجة عنه. تتابعي مع الطبيب لتالت مرة او رابع مرة، بأكد على المعلومة دي لانها معلومة مهمة. وتحطي لايك على اللايك وتعملي شير للفيديو وتشوفي الفيديوهات الموجودة على الشاشة. اشوفكم في حلقة جديدة.